هذوما شنو عملوا عليهم؟ انا عندي ثقة فيهم. انت تعرف domaine ظهر ما فيهوش كلمة ثقة. ثقة. جدوا روحكم في الخدمة هذه. صحيح لكم ما تنجمش تعطي فينا ثقة، اما رجال بكلمه. تو نشوف، نحن نجربوا ومن بعد نحكموا. هذيك السلعة. تو نور تبعث لكم message وين باش نتزاور بالضبط. يظهر لي أول مرة ماذا بينا نكونوا عند كلمتنا كما قلتم انتم ونكونوا رجال. تنجموا تمشيوا. انت سلاح. سلاح. دخلت الدومانات الكل ما ندخلش بسلاح، ما نقتلش عباد. ال domaine هذا فيه يا حي يا ميت. كان ما عندك سلاح تنجم تموت من اول اكسيون تعملها معاه. يا تختار السلاح والخدمة يا ترجع انت واخواتك منين كنت. لعبة كبيرة ذي وجديد عليكم. صحيح نحن اثنين اللي داخلين فيها ثنية خايبة، ويلزمنا تويكا نتحملوا، ما فماش، ما يلزمناش نوخر، يلزمنا نجيبوا شوية فلوس باش نعاونوا ناخذوا على ساقينا. ماهمش خير منا اللي عايشين وماهمش خير منا اللي يلبسوا. وانا كان جيت نعرف الحكاية هذيا فيها risque راني من الاول، راني ما نجيش نقول لكم هاي نهز خواتي معايا، اما نهار اللي باش نلاحظ راني حاجة هكا ولا هكا راني انا اللي باش ناخذ الناس الكل تباطل. نحب الناس الكل معايا.